السلام عليكم. عندنا هاد الريدوادة ديال الشرجم تخسر وبغينا نبريكوليو. دابا اللي عنده بحال هذا وبغى يصاوبو في دارو راه ساهل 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 واحد الدرجة ما تصورش. عندنا غادي نمشيو بعدا أول حاجة غادي نمشيو لهاد السماطي هادو ها هما صغار تيتقطعو دغيا هما اللي تيهزو الريدو وتيدورو وتيهزو الثقل ديال الريدو. وهاديك السمطة كاينة عند الخرازة راه تتباع ب 30 و40 50 ريال كاع المترو. ووصيكم باش تاخدو اللي رقيقة ما تكونش عريضة بزاف لأن خاصها تدوز في الرولو. واحد البوليرا خاصها تدوز فيه. غادي نقطعو المرصوات يكونوا بحال بحال. إلا كان ريدو صغير غادي ديرو ليه جوج مرصوات بارك عليه بحال هذا. إلا كان ريدو كبير بحال ديال البالكون ولا شي شاشم تكون فيه شي 2 متر ونص ديال العرض ولا من الأحسن ديرو ليه 2 ولا 3. وكاين التقابي تما فين تتربطوهم يكونوا متساويين كي هذا كي هذا في العبار با يكونوا زايدين باش مين تسد الريدو ما يجيش جهه طالعه وجهه هابطه. راه الا حطها عند عباد الله تلقى ديما الشرجم الريدو على برا واحد جهه هابطه واحد جهه طالعه. راه الديفو عي من هاد الصماطي هادو هما عندك الديفو. ها انت غادي تفيسيهم وديرهم في واحد التقيبه تما وتفيسيهم فيها. وكذلك الجهه الاخرى غادي تفيسيها حتى هي. والصمتة من تشريها على الأقل شري 3 متر باش يكون عندك ديما الشيط. متبقاش اللهم يشيط ولا يخص ديما الشيط يكون عندك. هانت لصقنا الأولى. احنا غادي نزيدو دابا غادي نزيرو الثانية وغادي تشوفو بأن راه نيفو واحد عندهم ما عندهمش جوج نيفوات نيفو واحد. هانت غادي تفيسيها لأن شوية قاصحة الصمتة. غادي تفيسيها هاكا وتفيسي المرسول الآخر وقادو مع التقل صافي. راه اليني راه تبقى ميكسات فين ما عجبك وليد ديرهم ماشي مشكل هذا. واش تاني انت كيفاش تزيرو شتي ساهله. هما دابا شتي راه اليني ومزيرين ومقادين مع واحد الفتحه راه في البولي تما. شتي هذيك البولي دابا نوصلوا لها. دابا نركبوا دابا السمطه نوريكم غير كيفاش غادي توصلوا لهذيك البولي. انت السمطه تدخل من الفتحه ديالها الفوقانيه تدوز على واحد الفتحه كاينه في البولي الفوق. ها هي تدخل تما وتبان من الجنب. هي هادي تبان دابا السمطه من الجنب شي كيجبدناها. دابا هادي ورينا لكم ولكن من بعد خصنا نهزو الريدو كامل يدور عاد نديرو هاد العمليه هادي. غادي نهزو الريدو يدور كامل نروليو تيطلع الفوق كامل عاد نديرو هاد العمليه هادي. عقلوا عليها عندكم تركبوا السمطه قبل ما تدور الريدو تجمعوا. لابد ما تجمع الريدو عاد دير هاد العمليه ديال السمطه. احنا غادي ندخلوا في هذيك الفتحه. هو واخا شويه راه مزيره الواحد يصبر شويه راه مزيره شي شويه مع الحيط ومع هادي. المهم واحد يصبر. هي شتي هي خرجت. هي غادي تجرعي بشويه بقى تدفع وتجرع بقى تدفع وتجرع بقى تدفع وتجرع تتخرج طويله بزاف باش تسقاد باش ندير لها العقده نربطوها. الا كاين شي واحد اللي يشد معاك راه يشد معاك الريدو وانت دير العقدات ما كاينش ديرهم وحدك. هي شتي هي خرجت. غادي تجرها بزاف طول شي شويه وغادي دير واحد جوج عقدات باش ما تسلش باش منين تجردو ما تخرجش هي من هذيك الثقبه. هي شتيها. العقده الاولى. العقده الثانيه. واللي عنده شي طريقه اخرى باش يزيرها بلا ما يدير العقدات يختارها من راسو.
راه ماشي مشكل هادي. المهم العقدة هي اللي ساهلة، أسهل حاجة ديرها هي العقدة. أنت تجرها صافي، هي تجرات. احنا دابا الريدو ديالنا ناضي، تيطلع تيهبط. شتي؟ ها هو تيطلع وتيهبط. شتي؟ ها هما مقادين. هانت ها الريدو طلع، ها الريدو هبط. بقات لنا العملية الثانية هي ديال الرسوم اللي تيجمع السمطة. من تتجمع، من تطلع الريدو تتشد السمطة، ديك السمطة مخصهاش تبقى مدلية. إذا كاين واحد الرسول هو التحتاني، هو اللي تيجمعها. هاي وخص السمطة تكون مقادة، ما تكونش مفتولة، باش ما يخرجلكش العوجية في السمطة. هاد الرسول غادي تجمعو مزيان تيقسح. هكا غادي تجمعو تبقى تشدو باليد الاخرى، دورو وشدو باليد الاخرى، شدوها هو تيتجمع. شتي؟ تيتزير في يدك مزيان. غيدوزو من الفتحة ديالو، تقاد السمطة مزيان. ها هي الفتحة راه تجي لتحت، ما تجيش الفوق. الفتحة، وكاين واحد المسامير صغير تما في هاديك البولي، تتفتح هاديك السمطة وتدخلو في هاديك البولي. ها هي فتحة، ديري فتحة بالطورنوفيس ولا بالموس، وكاين بحال الفيس فين تتلقاه. ها هي تجمع راسها وتقدها، سي نورمال هي تقدها شي شوية. صافي هي تجمعات وتركبها ببلاصتها وتفيسيها. صافي انت غادي تدخلها في بلاصتها، تدخل في بلاصتها ودير لها عندها جفاز واحد لتحت واحد، السمطة راسها تكون لتحت. باش تكونوا عارفينها انت. شي هي تكوين ها هي تلقات. صافي ولات مزيانة دابا. دير لها الفيس الأول الفيس الثاني. وشكرا. وما تنساوناش ديروا لنا ابوني وديروا لنا التعليقات ديالكم على هذا الفيديو، وان شاء الله غادي نزيدكم مجالات اخرى مع شي فاشي اي حاجه ديال البريكول الدار غادي نقدموا لكم بعض الفيديوهات اللي تنفعكم في الديور، بلا ما تستدعي وحدين اخرين ولا يجي يصاوب ليك ولا المهم تصاوب داكشي.